مساء الخير. هلا، مساء النور. هلا اخي، كيفك؟ تفضل استريح. بدي سيارة كاملة المواصفات. ايه لعيونك، في عنا هديك السيارة إذا بتحب. هي كاملة كتير؟ كاملة كاملة كتير كتير. فيها تشغيل عن بعد؟ طبعا، اشغل لك اياها؟ من بعد إذنك. خليك مستريح. محسون، استاذ بده سيارة تشغيل عن بعد، بس إذا في مجال تشغل له اياها. شفت شلون وانت قاعد بالمكتب اشتغلت عن بعد؟ ما شاء الله، اي والله اشتغلت. فيها تحديد مسار وفيها رادار؟ لكن تفضل افرجيك اياهم. بعد اذنك. يا لعيونك. بالنسبة للرادار، افتح البيانات عندك على النت. افتح. فتحت البيانات؟ تمام. تمام، شفت سرعة النت؟ اطلع بالسيارة. اطلع، رجع افتح البيانات، طلع. زيد ثانية. ما حسيت النت فوق أقوى؟ بكتير. ايه؟ طبعا. السيارة فيها رادار. هذا الرادار. هذا هو. وبالنسبة لتحديد المسار؟ هلا انت ما احيانا بتتونون انه بدك تنزل تروح تقضي شغلك او كذا او اكيد هيك؟ طبعا. ايه، هي وين انت نويت اول نية بتوجهك السيارة لحالها. يعني على النية. ايه، على النية، ايه. تماما. وبالنسبة لمانع الانزلاق؟ هلا بطلوع شغال ذهب، بنزول انت حاول يعني تدبر حالك. يعني ما انزل بنزلات؟ لا لا، ما تنزل، او بدك تنزل دير بالك شوي. تماما. ماشي؟ ما في مشكلة. خليني اتكلنا على الله. تفضل اكتب لك. تفضل. اعطيني ايدك مشان البصمة. قبل ما ابصم، بس هي السيارة ناقصة شيء؟ ما ناقصة غير انت.